يقني لي فوركي كما يتعلو زخبركم متخطاتلتي تلفزيون تግራይ حصرت زيناتات زعلت حزنا قربنا لنا سناي زانحيت تكمتي شوعات 2018 عام تمرت اب معقبي تمزابلت 7 كاري مقله بزبا حدغا زبصحه تمزاباليت هصان قسانت كحساي ردا اب زحشه كنتات طعنا كم تركب ولاديتا ويزرو الما زبرها تزاريبت وزر الماز اتزبين تهصان غوتي تخوس داخبل ابت خبابي بزنبرو الكسبات بزغبر ومربراب هيوتا كتدحن كم زخالت دم حبيرن اب كباب اغرا حدغا كم زبصحلا زغلصا وزر الماز محكمن كل مداي مرمران مغبار جن حاجز كم زدلياون غليصنالنا لهم تمزابلتين عمتات اب كبيد سقاي كم زركبو زغلصا وزر الماز از سقاي نخبكع بقلطفنا منبرنا خنملس زملكتو باكلات كسرحو دما تلابين الله ورا مريتن صقم صطتان نخنكي بتخرت كسرح كم زغبا بيت مخري وردا تحتاي قرارو تحساسيبهم اب رابعي زمن مبل 39 غباي بيت مخري وردا لعلي قرارو ورا مريتن صقم صطتان زاغيد مفتح زي تغبرلهم يوم زبلو ابالات بيت مخري ابز عامت زملكتو معكلات كفتحوم سرحتي كتتلن قصصرن كنكايدين ايلهم ام حداري وردا تحتاي قرارو ايت الدنيا ورقنه ببيت مخري استلعلو صقمات نخفتحو بتلو منغدي كم زسرحون غليصوم ات بيت مخري شمت حلفتي بيت صحفت غداي دقنستيون لمعات اتوتن بمصداق ون وعلو ازازي ملو كم صبصاب ملس ابادي ماخل مرمر حرشا مخوني سرحتي من لمادن مبزحان مرصات علي سرناين طافن بمسلات مفراينت كبن خبل يصعر كم زلو فليتوم بتماخل استداقلو مرصات علي تزرات سرناين طافن درقن حمامن بمصوار زحش مرت زركبلهم كم زخونو بمغنزابهم مبازحتي حرسوت وردان دامخوني تزاريبهم اب وردان دامخوني طابياتات مخانن مسواتن حرسوت بمستاف سرحتي من لمادن مغفحان مرصات علي سرناين طافن يكايد كم زلو زغلصو دايركتور ماخل مرمر حرشا مخوني دكتور اسف اماره 226 حرسوت زساتفه 55 هكتار مريت زشفنه مروزري اب مفراير كبيلهم بفلاي نغوس استباله مروص علي زرطاف كاب هكتار 19 كونتال برون دغولون استباله مروص علي زرات سرناي دما كاب هكتار بماخلاي كساب 42 كونتال كم زركبهم ترغاغيصوم هلاو اتوم دايركتور برهم ماخل مرمر حرشا مخوني كايدوم كاب زلوم سرحتي من لمادن مغفحن بتوساقي بغزياونت اب قصر يونيفرسيتي رايا ابز تركبو حرشا مريت ببركي فتنه 25 استفلاليو عليتات زرء سقم يداقل كم زلو تحبيرو كم صبصاب هفتو بسرات ببروجكت تحقيفهم من مجمري اوان ملو باكيج تاوتات حرشات تقيمهم بمسمر ززرؤو بروز بهال مروز علي الزرء سرناي ابتوم استحقوا حرستوت عدتا بستقايد اللوان بمسمر مزرؤهم لعول مهرتي كرخبو كم زخالو حرستوت ورد حوزينت ابيا حيلهم تزاريبهم توم حرستوت نقصالي زميلا بسفيحو بمتقام بزيادان مسفاح كم زصعرو تزاريبهم اتحباباري لمعات سراحتنياتات تاطابيا ايت تخلاي تولاي ابتا طابيا كاب زلو لعلي 600 هكتار تحرساي مريت اب زمن مرتي 2017 طرح اتي لعلي 200 هكتار مريت بمسمر كم زتزرا دما يغلصوم حلافي زفر قطبا وردا حوزين ايت برهان هايلاي حرستوت زرخبو اتوت كيباخن ابت وردا اتين زلوا زمناوي مخيد زراعتي ماشينات غيروم هرتوم نخحفسو مس زفر قطبا توردا نتراددوك بزغبا نختقملن ون معيدوم كبل ركب حزبي وردا حوزين صبصيبو ببيرو حرشان هافتي تفترون تግራይ استمرح ጉጅለ اب ወረዳን ባላጀ በባዮስሌዝን በባዮፕላንትዝን استلمع كوتا ገጠም ስርናይ ዑደት የካይድ ከም ዘሎ ተገሊጾም ነቲ ዑደት ዝመርሑ ሓላፊ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮን ትግራይ ዶክተር ኢያሱ አብርሃ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ብዝፈረዩ ባዮስሌዝን ባዮፕላንትዝን ዝተባሃሉ ታውታት ሕርሻ ዝለምዑ ዝራእቲ ኣብነታት እዮም ድሕሪ ምባሎም ነቲ ተመክሮ ናብ ኩለን ከባቢታት ንክሰፍሕ ከም ዝሰርሑ ገሊጾም حرسوت اتخبابو بوغنوم بتوم التاوتات حرشا تتقمتي كم زخونن اتوم فريات مسسنت مهرتات التاوتات حرشا كالوتن بوانون خمصلمون حاتيتوم ابت عودت ابو وردا علاجا طبيا وردا علاجه طبيعات عصلان عيبان استخايده خوينو كاب مينستر حرشا كاب زتفلالو جبر سنايت كالاتن يونيفرسيتي مقلن استوكلو سميان امرارحان حرسوت تاوردان تساتيفهم كم صبصاب يمان حلوف
نسعى زحزنا يوم حتى ارتزينات هاتو بزازمنا حزنا ما بزرزرنا بزقرب زيناتات يكسقركم سنة